هذا الموضوع. مساء الخير يا استاذ تامر. مساء الخير يا دكتور. ازيك عامل ايه؟ بخير الحمد لله تمام كله خير. في اخبار عن الانتخابات في غرفة الفنادق؟ تم لسه اعلان النتيجة من 10 دقايق. اه وسيادتك يمكن اول واحد تعلن عن النتيجة، بقى يبقى حاجة حصرية لسيادتك. طب كويس، طمنا. الحمد لله نجح. انا بالنسبة لي كنت مترشح طبعا في الغرفة، ومتشكر لسيادتك حضورك النهارده الانتخابات، وده شيء شرفنا. الله يخليك يا استاذ تامر. الحمد لله نجحت، وبنسبة 80 اخذت 80% من نسبة اصوات الناخبين كلهم. الف مبروك يا استاذ تامر. الله يخليك. وكذلك مبروك. السمير الله يخليك يا فندم، نسبة 80% من اصوات الناخبين اللي حضروا النهارده الانتخابات بشكل عام. وكذلك توني غزال ممثل عن منطقة اسكندرية والساحل الشمالي. أيوة. نجح ايضا معانا. أيوة. عن المراكب العائمة محمد ايوب برضه نجح في الانتخابات النهارده. طب الحمد لله، المجموعة حلوة. المجموعة كلها الحمد لله، كنا متفقين مع بعض تقريبا كقائمة واحدة ممثلة مستثمرين البحر الأحمر وجنوب سيناء وباقي المستثمرين، كانت هي دي الممثلين لينا يعني الحمد لله. طب الحمد لله مبروك، يعني بجد كده أنا مبسوط يعني كمان ان انا شفتكم واطمنت عليكم النهارده وعدينا على الانتخابات، وكانت حاجه يعني الحقيقه مثال للرقي والحضاره والتحضر اللي انا شفته في الانتخابات النهارده بشكل جيد وشكل حلو قوي كان في غرفه الفنادق الحقيقه يعني. والحقيقه اكيد لكلام سيادتك يعني بمجرد اعلان النتيجه والفوز كان فرق واضح جدا، اكتساح للقائمه بتاعتنا اللي ربنا ما وفقهمش وخسروا في الانتخابات، هنونا ومنتهى الرقي ومنتهى الشياكه، وانتهى الموضوع في 5 دقائق، وكان شكل جميل جدا يعني. انا شايف يعني بصراحه السنه دي في عمليه تنظيميه جميله قوي، سواء من الغرفه او سواء من وزاره السياحه او المسؤولين الحقيقه، والساده المستشارين اللي كانوا حاضرين الانتخابات. الحقيقه عمليه منظمه جدا رائعه جداً. ما بتاخدش وقت، وحاجه حضاريه الحقيقه كانت جميله. انا اتبسطت جدا بصراحه، يعني حسيت ان انا يعني حاسس كده كان المود حلو، والناس كلها قاعده بتتكلم مع بعض بحب وبألفة وبشياكه كده. حاجه الحقيقه حاجه متحضره، وهي دي يعني الحمد لله هم دول يعني رجاله الفنادق والسياحه والشكل العام كان حلو قوي النهارده الحقيقه في غرفه الفنادق، عجبني جدا يعني. مظبوط مظبوط. وفي الاخر ده عمل تطوعي، احنا عايزين نخدم وهو عايز يخدم، فحتى لما ربنا ما وفقهوش ما دخلش مجلس عادي ممكن يخدم في اللجان ويتواجد معانا، ما فيش مشكله خالص يعني، نتواجد كلها للصالح العام يعني. المهم بس المركب تعوم ونعدي المرحله اللي احنا فيها الصعبه دي. صحيح. مين تاني؟ في حد تاني ممكن حضرتك حابب تقول اسمه من ضمن اللي نجحوا او حاجه ولا؟ هم الثلاثه اللي هي كانت الانتخابات كانت على 3 كراسي في مجلس الاداره. هي دي بس بقيه الاعضاء مجلس الاداره لو تحب اقوله لك كله بالكامل، اقوله نجحوا بالتزكيه قبل كده. اللي نجحوا بالتزكيه. ايوه هو لو ماجد فوزي في 5 نجوم في الريزورت، كان ماجد فوزي، هشام الشاعر في 5 نجوم، وكذلك جيفارا من شرم الشيخ، بيتر ميسان كذلك من شرم الشيخ. دول كانوا نجحوا بالتزكيه قبل كده. ايوه. فاكتمل كده مجلس ال3 الكراسي اللي كانت باقيه، وباذن الله نبدا اجتماعاتنا وننطلق باذن الله. خلاص، انا الف مبروك. شكرا يا دكتور. ما تفهمش. وكلمنا على طيب FTI، رايك ايه في حته خدمه العملاء FTI ونقلها لمقر خدمه العملاء بتاعها العالمي كله الخاص بالعالم كله، نقلته الى الغردقه؟ بص حضرتك، طبعا دي خطوه ممتازه، ودي خطوه بتبعت رساله لكل المانيا، لان طقم العاملين كلهم اللي هيبقوا موجودين هم مقيمين في منطقه الجونه في البحر الاحمر. وبالتالي هينقلوا صوره واقعيه عن عيشتهم، وان الوضع امان وكل هذه الصور. وعشان ندي كل صاحب حقه طبعا، نتيجه لان صاحب الشركه دي الاستاذ سميح سويس، فبالتالي راجل مصري غيور على بلده، لما عمل حاجه زي كده دي رساله ان الوضع مطمئن، حابب يوصل صوره كويسه. راجل مصري. ودي برضه بنقول يا جماعه كل ما تشجعوا شركات السياحه المصريه انها تبقى تنتقل للعالميه، انها شركه كبيره، ونفتح نفسنا المصريين نبقى زي الاتراك. صح. يعني الاتراك اليوم فاتحين في المانيا 3 4 شركات، السوق الروسي كله متحكمين في الاتراك.
صحيح صحيح. فبالتالي كل واحد بيحب بلده وعايز يحافظ على بلده، وهم عشان شايفين بيشتغلوا على مصر. كلامك مظبوط والله. فبالتالي الدولة لازم تفكر في النقطة دي، ان لازم تدعم اصحاب الخبرة السياحية المصرية والشركات الكبيرة، وعندنا قامات كبيرة جدا وفاتحة شركات في اوروبا ومصريين، وهم مصريين اصحاب فنادق واصحاب شركات. صحيح. فبالتالي فكرة ناجحة جدا، زي ما يكون عندنا هو نقل كله عشان هو راجل مصري وعايز يشجع مصر وبتاع كذا. تخيل بقى سيادتك لو احنا عندنا برضه طرق اوبريتور في روسيا نفس النظام، في ايطاليا، في كل دول، في كل دوله كده عندنا حد من الرجاله بتوعنا بتوع السياحه والفنادق الوطنيين دول يقدروا فعلا يعملوا حاجات زي كده يعني. وتركيا بتدعمهم بكل الاشياء عشان يقف على رجليه وعشان يقدر ينافس، وفي الاخر الخير بيعود للبلد. صحيح صحيح. فطبعا دي رساله، دي تحفه طبعا الخطوه اللي عملها دي، وده مش اي حد كان يعملها الا بيكون هو مصري وغيره على بلده. صحيح صحيح. خطوه جميله خطوه جميله جدا، لان دول مندوبين هيمشوا للعالم كله، بيكتبوا على الفيسبوك كل يوم، بينزلوا صورهم الشخصيه، هنا خرجوا اتعشوا طلعوا البحر مش عارف، عايشين متعايشين في البلد. صح بالتالي لما الاعلام يكتب اي كلام بنلاقي الناس هم اللي هيردوا، هم نفسهم اللي هيردوا. صحيح صحيح. هم اللي هيردوا. فدي احسن طريقه طبعا توصيل رساله للعالم كله، ما تكلفكش شيء، وطبعا خطوه نتمنى كل. تمام يا استاذ نبيل. تمام تمام. الشكر كل الشكر للاستاذ والاخ والزميل الاستاذ تامر نبيل، والف